السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ اش كتعاودوا؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كي كتشوفوا الاخوان، الفيديو بديت لكم من الخروفات. الا لاحظتوا راه غيبان لكم نقصوا واحد جوج خروفات يكونوا قد هادي. راه ما جبتهمش كامل، ما ديتش كلشي للسوق الاخوان، ديت غير جوج كبار ديتهم بعتهم الاخوان. تباعوا جوج ب 3500 درهم، 35 35. كانوا غيجيبوا اكثر، غير انا بحال زربت شويه، ولكن الحمد لله ماشي مشكل، جابوا شوية الثمن. وبالنسبه لدوك الخروفات الاخوان اللي بعت، راه غنجيب بلاصتهم فلوس، نجيب بلاصتهم داك البيض ديال التفقيس. وشريت شي حاجه، انا نوريكم شنو شريت. وشريت هادو شريت العلف، السيلاج، التبن، النخاله، السيكالي من هادو. وشريت فصاها هي كي كتشوفوا راه كياكلوها الفصه. وشريت الاخوان واحد الخرشه ديال التبن مطحون باش كنخلطهم مع العلف. هانتوما كي كتشوفوا، اللهم بارك. وهادو دابا حنا نساوهم عاوتاني، تا انا خصنا شي حاجة عاوتاني ولا خصونا الفلوس ولا شي حاجه، ديك الساعة نديو شي وحده عاوتاني. حنا يلاه بدينا اخواننا كنرقعوا شوية شويه، والصراحة راه نفعونا، هما باش جبنا لهم الماكله، هما باش جبنا لهم النخاله وداك الشيء. هانتوما كتشوفوا، هاهي النعجه ديالنا تبارك الله، شوف كي ولات الاخوان، ولات كتزين، ولا كيطير لها داك الشعر اللوراني هنايا. الا لاحظتوا كيطير، حيت دابا ولات كترقع شويه، كيطير لها داك الشعر. ها وليداتها تبارك الله، ها واحد، ها انتوا، هاد الذكر ها هو، تبارك الله اللهم بارك. ولاد عندها زوينين، عاد ولاو كيشبعوا مساكن. في الاول مساكن كان الذكر عندها في الاول غير اللي لقاه النعجه اللي لقاها كيرضعها. دابا تبارك الله ولا كيعرف رامو ولا كيرضع، كيعلف شبعان تبارك الله. هما كي كتشوفوا كياكلوا الفصه، اللهم بارك. وبالنسبة للثمن الاخوان، البارح راه الثمن غادي وكيزيد الخوت. خروفه اخت هادي الاخوان، اختها ضعيفة عليها واحد شوية وظهرها كتبان مقوسة بالجوع الاخوان بحال الموس. و 24 اخت هادي التقاده ديالها في الفورما، في الطوله، في كلشي، غير الفورما هادي زيد عليها شوية حيت هادي عالفه، الاخرى ما عالفاش. 24، هانتوما كتشوفوا الخوت. هما الخرفان الخوت راه تمن بوحدهم الخرفان، اللهم بارك. وبالنسبة للطبه الاخوان، راه عاود قتلت واحد جوج عاوتاني هنايا. ها انتم كي لاحظتوا الغار، ها انتم قتلتهم في هاد الجهة الخوت. الاولانيين قتلتهم هنايا، وهادو قتلتهم في هاد الجهة. راه كنت حافر في الاول، هادو اللي قتلت في الاول كنت حافر غير من هنا ليه تما هي قتلتهم. وهادو هاد الغار هذا عاوتاني عاد قتلتهم جداد، ها هما هنايا غير شي 3 ايام دابا باش قتلتهم الخوت. ما لقيتش كيفاش نصور لكم نفس الطريقة باش قتلت الاولانيين، باش قتلت حتى ولادهم تقريبا، ولادهم حيت هادوك صغار شوية، الاولانيين كبار. غنجيب شوية السيمه سد هادشي الخوت باش ما تعاودش تجمع لنا الطوبه هنايا. ونوريكم النعج ديالنا، اللهم بارك. ها هما تبارك الله، عطيناهم شوية ديال الربيع داك اللي كنا حيدنا ليه كارم، راه هو كرمتو، راه بقى واحد شوية ليه ياكلوه غدا، داكشي اللي بقى برويطه ياكلوه غدا. ها هما كياكلو تبارك الله. النعاج ديالنا جداد ها هما، شريت لهم ايفوميكا الخوت ديال السوق، دابا نوريكم كي دايرة، ندقا لهم وندقا لولادهم. هانتوما كي كتشوفوا، اللهم بارك. وبالنسبة لداكشي ديال البيضة الاخوان والفقاصه، راه شريت، ما بقيتش غندير داك الموتور ديال ال parabole. انا نمشي دابا نوريكم الفقاصه كيفاش غادي ندير. موتور اللي كيخدموا به كاع جميع الناس ديال الفقاصه، موتور qualité وموتور ضمانه، موتور زوين ما كيحشمكش مع البيض يخسر لك البيض ولا شي حاجة. شريته ب 300 درهم تقريبا. هو دابا بلاتي غنمشي نجيبو نصوني على ال livreur الاخوان، غنمشي نجيبو نوريه لكم. والبيض عاوتاني كذلك ان شاء الله غدا غادي يوصلني البيض، والجمعة ان شاء الله الا كتب غادي نديماريو الفقاصه. الفقاصه دابا راه مريقله، كلشي مريقل، وراه كلشي مريقل ان شاء الله. غادي نوريكم، نمشي نجيب البيض ونمشي نجيب الموتور، كلشي غنبارطاجي معكم الاخوان، ونحطوا الفقاصه بلاصتها هنا في البيت ديالها، وداك الشيء كلشي غيكون ان شاء الله مزيان. هادشي اللي كاين الاخوان، خليكم معنا الاخوان ان شاء الله فاش نبقاو نديرو كلشي بكل شي حاجة بحال. ها انتم الاخوان، ها هو داكشي اللي شريت، ها بلاد الفصه. هانتوما الاخوان، هو داكشي اللي شريت: بهاد الفصه، الشعير، الدجاج، السيكاليم، خنشه ديال التبن مطحون فيها مخلطه بداك ديال الربيع. هذا الاخوان بالنسبة لهذا الربيع، هذا التبن المطحون ديال الربيع، كان واحد الراجل تما الاخوان، واحد الراجل كبير، شوي كبير في العمر، المهم راجل كون قد الوالد بحال هكاك، عطاني واحد النصيحه، قال لي الا كنتي غتدي البقر راه ما صالحش البقر. وعقلوا هاد المعلومة ديال الاخوان، هاد التبن مطحون هاد التبن، هاد الربيع مطحون اللي كيكون بحال هكا، الربيع ماشي التبن، هذا راه مخلط فيه التبن والربيع، انا كنهضر على الربيع مطحون. قال لك ما كيصلحش البقر، كيخسر لهم الحليب، كيولي اللبن حامض، واللبن اللبن والحليب كيوليو حامضين، ما كيصلحوش الماكله، كيخسر الحليب للبقر. هانتوما هذه معلومة نبارطاجيها معكم الاخوان، سمعتها انا نقولها لكم، كيخسر الحليب للبقر ولا الغنم ماشي مشكل، واخا تعطي لهم هانيه. وشريت هاد النخاله، وهادشي اللي كاين، هادشي اللي بقى لي من السيكاليم راه شريت خشب باش ما يتسالاش ليا. هي والنخاله هي نتوما كتشوفوا. نمشي نوريكم التبن وداكشي. ها هو التبن، ها هو كتشوفوا ديال الفرينه، سبعة د البالات هنايا، وال silage ها هو. دابا ان شاء الله غنمشيو نجيبو الموتور ديال الفقاسه ونرجعو باش ندي هادشي ندخلو بلاصتو. الفقاسه ديالنا هي مريقله، نقية من الداخل، نقيناها، خصها غير شي مسحه خفيفه، لحقاش داك النهار مسحتها مزيان عاودت تغبرات. دابا غنمسحها مسحه خفيفة الاخوان. ها هو داك ال transfo ديال ال parabole اللي كان في الاول، هو هذا، حيدتو ما بقاش خدام، صافي ال parabole ديال ال parabole ما بقاش خدام. هذه هي ديال ال minuterie ديال تقليب البيض، ما بقاتش خدامه لحقاش الموتور كيتقلب اوتوماتيك. هذه ديال الرطوبه، هذه كتقاد الرطوبه. صافي ال matériel باقي هنا كيف ما خدمت كيف ما بقى، صافي خصو غير يتحيد هادشي وتدار عليها شي مسحه خفيفة وصافي الخوت، ونديوها بلاصتها. هنايا عاوتاني مازال خصها تمسح دغيا داكشي الاخوان. صافي نوريكم الموتور ديال البيض، ها هو الخوت، ماشي الموتور ديال البلاطويات ديال البيض، ها هما. الموتور كيركب هنا، هنا كيركب الموتور الخوت، شفتوه، وكتركب السلسلة هنا، وحده هنا، وحده هنا فهاد الجعبه، وحده فهاد الجعبه، وحده هنا، باش كيبقى يدور، باش كيتقلب اوتوماتيك، كيبقى كيدور راسو، كيبقى يدور راسو بحال هكا، كيقلب البيض، كيدور غير بالشر، ما كيدورش بالزربه باش كيقلب البيض. بالنسبة لهاد الباطور كيهز 320 بيضه. المهم نمشيو دابا نجيبو الموتور ونجيو الاخوان. ها هو الموتور اخويا، مشيت جبتو، راه انا ما كانش هكا، راه كان مجموع، كانوا هادو طالعين وهبطهم. هادو النقشات هادو كتسمعوا دابا كيديروا هكا، هادو هما فاش كيبقى يطلع البلاطو بحال هكا، كتسود واحد الطرف ديال اللعبة حيده بحال هادي عريضه، باش فاش كيطلع هنايا كيبرك الطاق باش كيقول ليه رجع، زعما رجع للجهة الاخرى عاوتاني وطلع من هنايا بحال هكا. عاوتاني فاش كيطلع عاوتاني هنا كيقيس، كيرجع عاوتاني، كيبقى غادي داير طالع، كيمشي ويطلع. ها انتم كي كتشوفوا، وهذا الموتور كتكون السلسلة هنايا، كتلصق وحده هنا وحده لهيه، ودوك الطروفات الحديد كيتسدو هنا. هي normalement خصني نزيد بلاطو هنايا باش تجيني قصيره، كتكون كتبروشا غير هنا دغيا كطول، واني ما كاينش عندي بلاطو دابا، من بعد دابا نزيدو، وكاين دابا هكا. هادشي اللي كاين دابا، خليكم معنا حتى نركبو ونشوفو. درت واحد التجربة الاخوان هنا في هاد السجنه ديال الفلوس، جبت ال tuyau ديال الماء كي كتشوفوا الماء راه فازق هنايا، ورشيت مزيان الفوق باش نشوف نسيو واش كاين القطرة ولا لا. صح الحمد لله ما كاين لا قطرة لا والو، اللهم لك الحمد. ها انتم كتشوفوا، ها يبان لكم كيقطر هنايا شو الماء، الحمد لله ما كاينش القطرة. السلام عليكم يا اخوان، 8 ديال الصباح مشينا جبنا البيض ديالنا الخوت، 320 بيضة كاينه هنا، الله يسخر لينا وليكم. ها انتم كي كتشوفوا الخوت، دابا راه دي الموتور نسوديه هنايا في ال mécanisme، ها هو اللور، غنسوديها الاخوان وندير ليه السلسلة ديالو ونرجع ان شاء الله، ونقدر نديماريها يا اما اليوم يا اما غدا ان شاء الله، اغلبية غدا ان شاء الله، لحقاش الاخوان خصني ندير la marche، نقاد الرطوبة، نقاد الحرارة، نقاد المسائل الاخوان، وديك الساعة ان شاء الله يكون خير نديماريوها الاخوان. المهم خليكم معنا الخوت ترجعوا نوريكم كلشي. ها انتم الاخوان، ال soudure ديال الموتور ضروري كتكون هاد الدراكه على حسب الموتور الثقل ولا هذا. سديناها حتى من هنايا، درنا ليه السلسله، بقاتنا دابا 45 درجه.